أهلا وسهلا، تفضلوا. نحن بدنا نقدم شكوى. شامشير صح؟ ايه أنا شامشير. ما عرفتني أستاذ؟ لا والله ما عرفتك. كيف بدك تعرف الدراويش اللي مثلنا؟ مرة صار معك حادث سيارة، بتتذكر شي؟